بغيت ندير. الله يسر ليك. broker ديال تركيا معروف، broker ديال تركيا أغلى. broker ديال تركيا معروف، الثمن ديالو هو 90 درهم، غني عن التعريف ياك. وانا اليوم بغيت ندير فيه solde. ال broker ديال تركيا هو ده اللي معروف بالصم ولا هو اللي معروف بالصم. بالسقلي بهذا الشكل هذا. هذا هو اواخر ال broker. الاخر في آخر ما ال broker. كاين. الاخر في ال broker. زور لكم باش تشوفوا معايا، راه فيه واحد الصم هو وال qualité هذا، راه ماشي داك ال brocart plat اللي كيجي هكا plat، لا، هذا كيجي مخدوم ما شاء الله. شوفوا كيدير. الورده ديالو كيفاش، الورده ديالو اصلا مختلفه، الشكل ديالها مختلف، ال design مختلف. على اللي كاين في السوق. اه، على اللي كاين في السوق. هذا معروف. جديد. مهم ديال تركيا، حاجة مزيانه مخدومة بالصم الحر. voilà، الصم الحر كيف كتشوفوا معايا. واللوينات اللي فيها راه معروفين، اللوينات شي حاجة اللي هما top، لوينات خضر ملكي. اييه، شوفوا راه معايا. معروف، غني عن trois التعريف. pièces. و هانتوما trois كيف pièces. كتشوفوا معايا، trois pièces في واحد اللوين خطير، ندوز لكم ليه، الخضر الملكي. عشاق الخضر الملكي، شوفوا ال brocart كي مخدوم ما شاء كتجي الله. بحال الخديه ديالو. تبارك الله ما شاء الله. شي خطير. كتكون d'office. دابا ولينا كنتجهوا بزاف لل simple. البلدي. حاليا دابا voilà. حاجة simple، مابقاش ديك اللي كتكون مخده خشاش بزاف بالسنات ولا شي حاجه. المهم كل والذوق ديالو، كل واش بطبيعة بغا. الحال. ولكن من طبيعة الحال كيف ما قلتي، البلدي سبحان الله العظيم ما ما كيموتش. كيموت وكيبقى عنده ديما واحد النظرة، le charme ديما ديالو. ديما. ان شاء الله. والشكل ديالو هو هذا، راه فيه trois pièces، ال simple ديالو حتى هو. تبارك الله، حتى الخياطة عندك زوينة خويا ياسين. عاد نطرقوا للثمن ديال الخياطة والموديلات ما شاء الله، والورده ديالو. الورده ديالو بهذا الشكل هذا. تبارك الله ما شاء الله، غزال هادشي ما شاء الله. اللوينات اللي فيه noir. شوفوا معايا ال noir ديال هو اللوين اللي عجبني، قلت لكم فيه واحد اللوين خطير ما شاء الله حتى التصوير. وتحية للناس اللي كتواصل معايا وكتقول لي راه التصوير في الواقع، السلعة في الواقع كتبان احسن من في التصوير. شوفوا معايا، انا كنحاول نزومي لكم باش نوريكم les détails، ولكن ما شاء الله راه الواقع شي حاجة اخرى ثاني. و trois pièces، شوفوا ما شاء الله. trois pièces، اللوينات اللي فيها كما قلت لكم ان فيها خضر ملكي وفيها ال beige taupe. فيها ال beige taupe. والبيج مفتوح. أيه. وفيها ال noir بال gris وفيها الكرونه يلاه كيتخدم ان شاء الله بإذن الله. الكرونه حتى هو كيتخدم، donc اربعة اللوينات. هنا كنشوف عندك انت اربعة اللوينات. أربعة وباقي الكرونه هو اللوينات. الخامس. الباج ديالو هو هذاك. البيج ديالو هو هذا. أيه. البيج ما شاء الشوط ديالو. الله، زوين بزاف هذا واعر. الشكل ديالو مطريطي ومطريطي بالسخور، راه ما كاينش زعما شي حاجة. مخدوم. انسان مخدوم، حاجة مخدومه، انسان راه غيجي يشوف هذا غيقلب. تيقلب الثوب. voilà، انتم كيف كتشوفوا الصم لا هو ديالو شوفوا مخدوم. الصم ديالو خيط ماشي ماشي داك ال plat وماشي داك اللي تيجي هكا، يعني كي كنقولوا ال premier choix ما شاء الله. نقولوا الثمن ديالو؟ اكيد. المهم الثمن صراحة ثمن غيكون مفاجاة للجميع باش تكونوا فاهمين. حيت كما كنقول لكم انا brocart ديال تركيا راه معروف 90 درهم وما فوق، هذا غنحسبوا ليه حنايا 65 درهم. 65 درهم. 65 درهم. ما شاء الله. الثمن ديال ال plat. لا، الثمن واعر. الثمن ديال العادي هذا 65 راه الثمن ديال العادي، ولكن الثمن غتاخذ به ال brocart شي حاجة اللي première qualité. و trois pièces. و trois ومخدوم pièces، بالصم غتاخذ شي حاجة الحر. qualité، واللوينات qualité، ما شاء qualité. الله، واخر ما كاين في السوق، اخر زواقه كاين حنا في السوق. معروفين بالهوشه. بالهوتة. معروفين بال pack، معروفين بزاف ديال الحوايج. كدير حتى ديما بغينا كلشي- الباكات. حتى الباكات. وللاشاره راه خويا ياسين راه عنده قناة حتى هو، غادي نخلي لكم ال lien ديالها في صندوق الوصف. قناة ديالك؟ افريشة ياسين العصريه. افرشه ياسين العصريه، غادي نخلي لكم كيف ما قلت لكم الرابط ديال القناة ديالو ان شاء الله، هكا باش تبقاو متبعين معاه الجديد، اي جديد جابو، اي موديل جابو، اي solde دارو. عندي شي تويوات رومي الله يدخلتهم تما، عندي فيهم واحد ال pack اللي هو زوين وتا هو ثمن مزيان ان شاء الله غادي يكون. ان شاء أنا غادي الله. نوريهم شكل. ان شاء الله، ان شاء المهم الله. كما قلنا هذا راه 65 درهم. 65 ثمن حاجة كيبقى زوينة. حصري جدا وكيبقى هوته. qualité. ال top ديال الهوته 65، وما غاديش تديو هذا الموديل هذا ب 65، مخدوم بالصم الحر كيف كتشوفوا الخدة ديالو معايا. كيفاش كتجي. يا ما شاء الله، واعر واعر. عندك شي موديل اخر فيه في الخياطة؟ انتم ما شاء الله، شوفوا شوفوا، تبارك الرحمن، شوفوا الخدمة كي دايره. نقرب لهم اخويا ياسين باش يشوفوا الخدمة كي دايره. ال galon جوج لسانات كيف كتشوفوا معايا ما شاء الله. هنا ثاني جوج لسانات، galon مجدول، جات بال patchwork و deux faces ما شاء الله. الخدمة شحال كتبقى اخويا ياسين؟ كتبقى 35 درهم. 35 درهم. هادشي كامل. خلي لكم ما تهضروا، اي موديل في الخدمه. اي موديل بغا كيما بغا يكون ديال 35 درهم. كي 90، كي 70، كي 80؟ لا، بالنسبة ل 70، 70 حسب لي ما 25 درهم. 25 درهم للمخده ديال 70. لا لا، ما خليتي لهم ما يقول اخويا ياسين ما شاء الله. شوفوا شوفوا. وليدات الصالون اللي كيديكوريو الصالون ما شاء اللي الله. كيفرش عندنا راه كيكونوا cadeau. cadeau هادو. cadeau هادو. ها انتم زادكم هاوته اخرى، هادو خياطتهم cadeau. cadeau. هاي واش راه ما خليتي لهم شحال ما خداو ياسين. ما خداو. يعني داروا الستات الخد ديال les petits coussins. واخا داروا يديروا حتى 20. فابور. لا لا، هذه هوتم خيره، هذه ما خلى لكم ما تقولوا. واش والله الا فرحتيني انا، عرفتيش علاش فرحتيني؟ حيت غيفرحوا المتتبعين ديالي. شكرا بزاف على هذه الهوته. حنا déjà صورنا مع بعض، ماشي اول عمل مع بعض. لا. دائما. دائما كتكون شي هذه عجباتني، هذه حيت غير باش تخيط كنظن الخياطة ديال هذه شحال كتكون؟ دابا هذه حاليا باش كنخيطوها حنا دابا حاليا باش كنخيطوها بهاد ال design، وهذه كنخيطوها ب 20 درهم. 20 درهم. فانت الا خديتي غير، شوفي، الا خديتي غير خمسة نقصات عليك 100 درهم غير ديال الخياطة ديال هاد les petits coussins. وراه هادي راه هاوته ما شاء الله عليك. عطيني واحد ال coussin راه هو صغير وراك محطوط حتى هو عجبني. الشكل هذا. هذاك والاخر اللي من وراه في البروكار. هاد الموديل هذا تاني، شوفوا ما شاء الله كيفاش داير، ما شاء الله. شوفوا كيفاش جا تبارك الله، شوفوا كيفاش جا جوج حتى هذا فابور. بطبيعة الحال. ولا ما خليتي لهم ما يقولوا. cadeau، cadeau. انا براسي ما خليتي ليا ما نقول تبارك بغينا الله. كلشي فريش، بغينا الناس يجوا عندنا الله ويثيقوا يعطيك فينا الصحة. ويولفوا ويولفوا المحل كيف كتشوفوا معايا تبارك الله ما شاء الله. ما خليتي لهم فين يهضروا ياسين خويا، ملي تخيط لهم هذاك الموديل فابور راه درتي معاهم السلعة الجامد. ديال ندوزو للبروكار الاخر. بروكار. وال blanc. شوفوا. طلع هو فيه اللوينات، فيه هاد ال ciel، فيه بيج طابا، فيه ال gris، ال beige مفتوح. وفيه الباج مفتوح. هذا موديل اخر ثاني تبارك الله كيف الخدمة كتشوفوا ديالو معايا. كتجيب هاد الشكل هذا. واو ما شاء الله، خدمتها بال lamé. اللامي. كيفاش جات ما شاء الله، شوفوا كيفاش حده عادية كتكون هنا. الخياطة كي كتبين سبحان الله العظيم الثوب. شوفوا ما شاء الله. حتى هو الشكل ديالو راه كيجي خطير. تبارك الله ما شاء الله. هاد الخديه خدمتيها في ال gris ديالو. في ال gris هذا ديالو. ال vert canard كيف كتشوفوا معايا ما شاء الله، اولا تيقولوا ليه ال ciel normalement. المهم، تيقولوا ليه كله ال ciel. شنو كيسميه. ولكن راه تبارك الله ما شاء الله ملي كيتسرح الثوب شوفوا كيفاش كيبان. والثوب ديالو واخا حنا تنقولوا plat، الثوب ديالو مخدوم 100%. لا هو مشوفوا، هو راه ماشي ملي كنقصدوا حنا plat يعني راه عيان ولا لا، غير كيف ما كنقولوا دائما كل حاجة وثمنها. هذا تيبقى من البروكار اللي دايع وكل شيء كيفرش به وصبن ورد. صبن. صبن ورد. مني كتزاد شي design اخر ولا شي تحسين اخر بحال هذا plat الاخر كيخرج bombé، يعني زوقته كتجي خارجه هكا، فاكيد زادت خدمة راه غيتزاد الثمن. هذه راها معروفة، ولكن هذا تا هو راه كيبقى بروكار. الوالدة مفرشه منه صالونها، انا مفرشه منه صالوني، صبن ورد ما شاء الله. يعني حتى هذا راه تفرشوا منه كيف ما شفتوا معايا. كاين فيه هاد اللوين، كاين هاد ال taupe ديالو، كاين ال gris ديالو اللي شفتوا الموديل ديال الخديه ما شاء الله، وكاين الباج ديالو. دوزو الثمن. دوزو الثمن. شحال؟ الثمن غنحسبوا لهم 40 درهم. 40 درهم غتديو هاد الموديل هذا ما شاء الله. première qualité، كنهضرش على العادي، كنهضر على première qualité. والثمن؟ ثمن مناسب، ثمن غتاخذ به راك خديتي به شي حاجة دابا هاد 40 درهم هادي normalement في هاد السوق حاليا انك كتاخذ به غير العادي، على 40 درهم كتاخذ به غير العادي، معروف العادي 40 درهم. حنا غنديروا الاشارة واحد الحاجة اخويا نوضحها للناس حيتاش بزاف ما عارفينش هاد الشيء، واخا حتى شي حريفيه ما غيبغيونيش نقول هاد القضية هادي، راه même هذا ديال 40 درهم كيكون فيه واحد الاختلاف في ال qualité. كاين اللي كيكون ما غاديش باش ما نتسماش كنضرب في شي حد، كاين هاد ال plat هذا وكاين حتى هو فيه ال premier وال deuxième، باش ما نكثرش الهضرة على بطبيعة الحال، حيت في ال deuxième ديالو وفي ال premier ديالو. هذا حنا حسبنا ليه 40 درهم، premier شو حسبنا ليه 40 درهم. يلاه انتم كيف ما première شفتوا qualité. وكتبقى دائما حتى الخياطة ديالو. بطبيعة الحال الخياطة اللي cadeau كيبقاو الخياطة ديالهم cadeau. cadeau les petits coussins cadeau. الخياطة ديال 70 كتبقى 25 درهم، 80 و90 35 درهم. تبارك الله ما شاء الله ما خليتي اليوم فين اللوينات كاملين. الشكل هذا حتى هو. وندوزو ثاني لهذا الموديل هذا اكيد. 35 درهم. 35 درهم. عرفتي كتقول انت ملي كتعطينا الهوته كتقولها بواحد الطريقة باردة زعما الدنيا هانيه، لا راه عطيتينا الهوته راه المهم حنا بغينا خاصك تقولها وانت فرحان. شوفوا عندكم هذا الموديل هذا ما شاء الله معروف، هذا الموديل هذا معروف اللي كيدير حتى هو 45 درهم 50 درهم، تقدري تديه ب 40 درهم ولكن داير ليه غير 35 درهم. فيه الكرونه كيف كتشوفوا معايا، فيه ال taupe وفيه الخضر الملكي تبارك الله ما شاء الله. راه عندك الهوتانيت ديال بصح. شوفوا باش الناس اللي غتقول لي راه ما كايناش الهوته في المسيرة انا غنتفق معاكم، ولكن. المحلات اللي كن partager معكم فيهم الهوته، يعني جيو نيشان المحل اللي صورت معكم فيه، المحل عند خويا ياسين، اجيو ليه نيشان باش تقداو وتستافدوا من هاد الهوته هادي. ندوزو الموديلات ديال شي خديه مخدومة ما شاء الله. شوفوا دابا معايا كيفاش 40 درهم شريفين. شوفوا معايا هذا الموديل هذا كيفاش طلع ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا كيفاش جات بالثوب ديال 35 درهم، وحتى هو راه صبن ورد، يعني ما غاديش تخافوا من الثوب ولا شي حاجة. وكاين الخضر الملكي ديالو ما شاء الله. شوفوا كيفاش جات، الثمن كيبقى دائما 35 درهم هذا الموديل، و70 ديالو 25 درهم، ومعاه les cadeaux. والصراحة هذه هو تمطرت قدرتيها اخويا ياسين. وندوزو لهذا الموديل هذا، حتى هو الموديل غني على التعريف، حاجة مزيانه مرخمه. كان الثمن ديالها كيكون 50 45، حتى هو غنحسبوا ليه 40 درهم. 40 درهم هذا الموديل كيف كتشوفوا معايا، ها هو نزوميه ليكم، فيه ال top، ها هو كيف كتشوفوا معايا، فيه ال top وفيه هذا السيال هذا، وفيه هذا كرياك gris ديالو، ها انتم وال gris ديالو ها هو كيف كتشوفوا معايا. كنحاول نعطيكم الالوان لان مع الاضاءة ديال البولات كيقدر اللون ما يبانش واضح. هذا ال gris ديالو الثمن غير 40 درهم. وكنشوف هنا باللي 3 pièces ياسين خويا، 3 pièces، 3 pièces. ها انتم كيف كتشوفوا معايا الموديلات راهم 3 pièces. هذا ها ال trois ديالو كيف كتشوفوا معايا، ال gris ها هو كيبان لكم باللي راه 3 pièces، وال top ها هو.